اجي نشرح لك الفرق ما بين هاد جوج كاميرات الاكثر مبيعا، ماشي غير في المغرب بل في العالم كامل. سبب الاقبال الكبير عليهم هو الفعالية والجودة العالية ديالو. والكاميرات بجوج راه ديال ارفاديس، كيجيونا بالضمان عام كامل، وجوج الواح ديال الطاقة الشمسية مع كل كاميرا. وهذه موكا فيها عدسة لتحت كدور 360 درجه وتتبع الحركة، وعدسه تفيكسيها في الاتجاه اللي بغيتي. وموكا برو ماكس باش زايدة على موكا العادية بعدسه ديال ال zoom حقيقي في 10 المرات، كتقرب لك الصورة وكتبقى الصورة واضحة. وحتى هي فيها عدسة كدور 360 تبع الحركة وتصيفط لك اشعار في التليفون ديالك فين ما كنتي، وعدسه fixe كتفيكسيها في الاتجاه اللي بغيتي. وبجوجهم كيخدموا بال 4G، ولكن موكا برو ماكس فيها النسخة حتى ديال الويفي بالنسبة للناس اللي عندهم الويفي في البلاصة فين غيركبوا الكاميرا. وحتى الناس اللي كيبغيو يخدموا الكاميرا بالضوء، الكاميرات ديال ارفاديس راه كيدعموا حتى ال chargeur ديال الضوء، برونشيها في الضوء وهي خدامه بلا الواح. وبالنسبة للتصوير بالليل، الكاميرات ديال ارفاديس الصورة ديالهم بالليل واضحة بالالوان بفضل هاد البروجيكتورات اللي كيكونوا في كل موديل ديال ارفاديس. ولا بغيتي حتى انت الكاميرا توصلك حتى للدار، دوز الطلب في الرابط اسفل الفيديو، ولا تواصل معنا على رقم الهاتف، ولا تجي عندنا المقر ديالنا في الدار البيضاء، حي القدس، في البرنوصي، en face مع المدرسة ديال فلك.